مساكم الله بالخير حبايبي. سويت زبيدي نهري، الزبيدي يجي مجمد، طعمه كلش طيب بصراحة. الزبيدي المتوفر البحري اللي موجود كلش ناعم وكلش صغار وكلش غالي، هذا مو قاصر ونعمة وفضيلة من رب العالمين. راح اخلي المواد البهارات، كمون وكزبرة وملح وليمندوزي، أنا أحب الحموضة بيه، وخليت شوية كاري وزنجبيل. طبعا هنا طفت الكهرباء وبعدين جتي الحمد لله. 3 إلى 4 ملاعق طحين، خلطتهم خلط. هذه التتبيلة راح أوزعها على القطع مالت السمك. شلت الراس وشلت الذنب والزعانف اللي أقدر أشيلها أيضا شلتها، منظف تمام، كلش كان طيب وجدا لذيذ. زبيدي نهري فاخر وطعمه كلش طيب. وبصراحة الزبيدي المتوفر بالأسواق كلش صغير، حجم القطعة على قد حجم الأصابع، فيعني بصراحة ما بيها لحم وسعره كلش غالي. هذا أبد مو قاصر، تقدرون تستخدمون نفس الوصفة ويا الزبيدي الاعتيادي. هاي التتبيلة اللي هي ويا الطحين، هاي البهارات، الملح، الليمندوزي، شوفوا شلون دا أوزعها على سطح الدجاجة وأدعكها على الجهتين وأخليهم هالشكل. التمن اللي طبخته وياهم كركم وماجي وبصل، وإذا تشوفون سمن حيواني، الدهن حر شوية يعطي طعم طيب، وأكيد المي. كمية من البصل قليتها، وهذا التمن عندنا تقريبا استوى وطبخته تمام. البصل ذبلته واني دا اقلي بقطع السمك. اذا تلاحظون الزيت مو كلش غزير، دير بالكم ترى يطفر. اول شي تخلوه على الوجه اللي بيه جلد يستوي تمام، وبعدين تقلبوه. هاي الطريقة هي الافضل، وحاولوا انه تقلبون على كل وجه مرة واحدة. البصل ويا نومي بصرة والمفروض نعناع، بس سبحان الله فرينا منطقتنا وما لقينا نعناع، كان شوية بردة والنعناع ما متوفر، فخليت معدنوس وخليت نعناع مجفف. فهي المفروض بالأصل بس نعناع فريش ويا البصل ويا النومي بصرة. هذا يتوزع فوق التمن للسمك، كلش طيب. جربوا هاي الطريقة وإن شاء الله راح تعجبكم. قليته على الوجهين، قلبته على كل وجه مرة واحدة فقط. السمك يستوي بسرعة. حمصته هذه التحميصة اللذيذة، كان طعمه رهيب، والسلي اللي بيه اللي نقول الحسك أو العظام الناعمة كلش قليلة. صبيت التمن وخليت على وجهه هذا كمية البصل ويا النومي بصرة، والمفروض نعناع بس خلينا غشينا وخلينا معدنوس ونعناع مجفف، وهذا السمك المقلى. وزينت على وجه التمن هم خليت قطع من السمك، كان جدا طيب وجدا لذيذ. تمنيتكم ويانا، الله يشهد هالقد ما لذيذ، تمنيتكم تجربون ايش قد طيب والتتبيله ايش قد روعه. ان شاء الله عجبتكم الوصفه وتجربوها على رمضان او اي يوم من ايامكم. هذا السمك يتوفر عند السوبر ماركتات الكبيره، مكتوب عليه زبيدي نهري، يكون مجمد، كلش طيب. جربوا وإن شاء الله يعجبكم. أتمنى ما تنسون اللايك. شكرا، مع السلامة.